الناس اللي يعانوا من السعال ويعانوا من التهاب القصبة الهوائية لين نشارك معاكم سيرو بروسبان. بروسبان المادة الفعالة اللي موجودة به هي عشبة اللبلاب الخضراء، اللي دورها أنها مضادة للالتهابات، خصوصا التهاب الجهاز التنفسي والشعب الهوائية والسعال، وأيضا تعالج احتقان الجهاز التنفسي وتحسن من وظائف الرئة والجهاز التنفسي عند الأطفال والرضع وعند أيضا الكبار. تعتبر طارد للبلغم وتساعد في توسيع القصبات الهوائية، خصوصا الناس اللي يكون عندهم ضيق في التنفس والربو، تساعد في إخراج البلغم والمخاط، يعني مذيبة للبلغم. بروسبان نعطوه دائما الرضع اللي تكون عندهم بحال ما نقولوا كحة عامرة. تعرفوا الرضيع ما يقد أنه يخرج هذاك البلغم هذاك المخاط، يعني هون تعتبر مذيبة للبلغم وتهدئ من السعال أيضا، وطاردة للبلغم وتساعد على راحة المريض.